مشاهدينا وين ما كنتم، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامجكم الجزائرية شو. حاب نبقى في الويب، حاب نبقى في العفسة اللي بنت بها والعفسه اللي نحبها. On right here, a celebration to last throughout the year. اليوم برنامج جزائرية شو spécial الطاقة الايجابية لكم انتم نبعثوها لكم في المنازل ديالكم. يا قلبي بركة هادو ما يعرفوا الدواء مين ده. قالوا لي ما تقبل حتى دعوة في البرامج، يقولوا موح ميلانو شوية هكذا عنده زواخ شوية la grosse tête. يعيطوا لك باش يحرجوك، شغل يبداو يسقسيوك في واحد الاسئلة شغل تحرج من داك مليح t'éviter البرامج. و les tailles، كاين les tailles، لانه قلنا المراة الجزائرية كامل les tailles كاين. surtout بعد الكوفيد. ونعيشوا la vie la vie la vie، ونعيشوا la vie. دوكا كاينه حاجة اللي يشاهدوا لها كاع الناس، la nouvelle.